والسلام عليكم. اليوم رانا مع le téléphone Condor C6 Pro. هذا عندنا problème تاع l'afficheur تاعو، هذا طايح له في الماء وعنده problème تاع l'afficheur كما راكم تشوفوا. L'afficheur تاعو واش problème تاعو؟ Problème تاعو كما راكم تشوفوا طايح له في الماء، هذا هو problème تاعو. Donc ال problème تاعو هذا حنا نخدموه، حنا ما نعاودولوش l'afficheur، حنايا راح نخدمو problème تاعو تاع l'étui هذا avec tout تاع الماء هذاك complètement رايحين نريقلوه ان شاء الله. كان يجي un client ولا يقول له بلي عندك l'afficheur رايح يعاود l'afficheur، mais non، حنا ريباريو l'afficheur تاعو. يعني الحاجة الاولى انت démonter portable تاعك، دير له un bon nettoyage، ومن بعد واش تجي les diodes هذو اللي يبانو لك، voilà، تجي les fusibles d'existence avec les diodes هذو avec circuit هنايا، يعني رايح ديرهم contrôle، الحاجة العيانه رايح تعاودها. Donc كاين اللي تقدر تفيريفي، بس كاين l'affiche تاع كيما نقولوا تاع l'éclairage هي هنايا تبان لي، لازم كاين اللي ما يتبانولوش ينحي، راح ينحيه يشوفيه bien ويطلع normal، ولا كانوا يبانوا له ماشي مشكل، يعني رايح يفيريفيه ويواسيه وشو. Bon انا رايح نتستي ونشوف الحاجة اللي رايحت لي باذن الله. Voilà. يعني المقاومة راهم مليحة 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 مليحة، يعني عندي مقاومة هذه نجيبوها لهنا نحسب la ligne تاعها لهنا ما راحش تلحق، يعني هناك راح تلحق قادر دير لها، parce que راني هنايا في السالب، يعني نقدر نجبد لها منها من السالب وندير لها un fusible d'existence، يعني كان رايح يرقلي لي يعني ال problème هذا. Le fusible d'existence هذا منين نجيبوه؟ اي carte mère نشوفو un fusible d'existence راح نحوه ونركبوه ماشي مشكل. Voilà عندي un fusible d'existence مليح هنايا راح نحيه ونركبوه، يعني كما شفنا يعني يبين بصح flou، هوني كما راكم تشوفوا flou les traits avec les traits جاكيت. Voilà نروح نبدل les fusibles d'existence هذا ونشوف نحو la fiche de batterie، ومن بعد نروحو نركبو fusible d'existence. هنا لازم نمونطو manuel، ما نمونطوش بلا رشو، parce que الا مونطيناه بلا رشو راح يصيرنا مشكل. يعني انا راني ركبت ال fusible d'existence نعاود نفيريفيه. Normalement c'est bon، راه راكب ال fusible d'existence، راح نسيي التليفون تاعنا. Voilà ها le téléphone اشغل normal، يعني بلا ما تروح تعاود afficheur ال client تاعك ولا ها le Condor تاعك normal. Voilà كيما راكم تشوفوا ما عندناش مشكل، ولا يعني نولو نعاودو l'afficheur نقصرو l'afficheur ولا. Voilà انا Condor شعل، مازلناش فيه شي les taches تاع الماء، دوك نشوفيوه شوية حتى يكمل يروح. Voilà ها téléphone portable، voilà كيما راكم تشوفوا. Voilà نعاودو نطفيوه باش تشوفوا ال problème اللي كان الاول كيفاش راه. Voilà voilà ما كاين ni trait ni زوج. عندنا شويه ما هنايا راح نشفوه. Donc c'est pas la peine تعاودو les afficheurs complets, تفيريفو les fusibles d'existence, كما نقولوا مقاومات وكامل, يعني تستوهم وتشوفوا الحاجه اللي رايحه تعاودوها ونجح لكم باذن الله. السلام, تبقاو على خير. هذا Condor C6 Pro. دوك راح نغلق directement, خلاص الخدمه اللي كانت فيه انا ريقليتها, c'est bon. انا دوك راح نغلق التليفون, دوك التليفون هذا, يعني هاني نجيب لكم جديد ان شاء الله. Voilà, نجيب لكم جديد في حصة أخرى إن شاء الله. نفتح حاجة سهلة ما فيهاش, ماشي compliqué ولا ما فيش les dangers. Voilà, قبل ما يغلق التليفون portable تاعو يفيريفي مركب له كلش ولا لا. لا, voilà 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 voilà. ايوا يعني كلش راه بلاصتو, هكذا نقدرو نغلقوه. Voilà, C6 Pro, تليفون او c'est bon, او ريغلو يعني كرسي. هكذا بلا ما يعاودوا l'afficheur, يعني الشاشة تاعو تكون من نوعية الجميلة كما نقولوا حاجة originale. راحوا الخطوط هذوك اللي كانوا يبنوا بلي l'afficheur رايح, يعني اللي عنده اي حاجه ولا يتصل بيا ويتبعني. اي سلام, في حصه اخرى ان شاء الله.